أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي قل يحييها الذي أنشأها وهو بكل خلق عليم. بسم الله أولم يروا أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم وضرب قال من يحيي العظام
قل يحييها الذي وهو بكل خلق عليم وضرب وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون الذي جعل لكم من الشجر الأخضر
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو